الحورية الصغيرة، البحر الأزرق العميق. في قديم الزمان كانت هناك قلعة ضخمة على ضفاف المحيط. هناك كان الأمير إدوارد يعيش مع زوجته في سعادة، وكان اسمها آريا، وكانت حورية. Here's my home, deep blue sea. Everything is fun, friends with me. The king called me the little mermaid, the very best daughter of the king of the sea. Just look around, you will see the joy, a beautiful life, and the ocean roar. Just look around, you will see the joy, a beautiful life, and the ocean roar. عميقاً في المحيط في الكهف المظلم كانت هناك قلعة أخرى، ولكنها كانت قلعة ملعونة. كانت شقيقة ملك البحار الشريرة تعيش هناك، تخطط لتدمير مملكة البحار وانتزاع عرش أخيها. في أحد الأيام كانت ساحرة البحار الشريرة فيجا تسبح على سطح مياه المحيط بجانب مساعدها الثعبان، وهكذا رأت مرآة ذات إطار قرمزي ملقية في الرمال. مرآة مسحورة هنا في قاع المحيط؟ أنا أتعجب، من أين أتت تلك المرآة؟ دعينا نأخذها إلى الكهف جلالة الملكة، فقد تكون مفيدة لنا. أخذت ساحرة البحار فيجا المرآة وذهبت بها إلى الكهف، وما إن وصلت هناك فقد توقفت أمام المرآة، ولكنها لم ترى انعكاسها هناك ولا أي شيء آخر. مرت الأيام وظلت المرآة المسحورة فقط تدور وتتسطح. لم تدري ساحرة البحار كيف تعمل المرآة، وما إن كادت تتخلص منها حتى بدأ شكل البلورة السحرية يتغير. بداخل البلورة السحرية ظهر صاحب المرآة المسحورة، كانت هي الملكة الشريرة هيلا. مرآتي يا مرآتي، بما تفكرين يا مرآتي؟ أريني أين تم إغراقك؟ كانت فيجا مندهشة لرؤيتها إحدى سيدات اليابسة في المرآة، وهكذا اختبأ الثعبان في خوف. يا جلالة الملكة، تلك المرأة في المرآة ليست أنت. نعم. اقتربت فيجا ساحرة البحار من المرآة وأجابت هيلا: المرآة المسحورة في المياه المظلمة بأعماق البحار، وهي الآن في حوزة شقيقة بوسيدون، تلك هي أنا. لم يستطع هيلا ومساعدها دانكوف تصديق ما رأوه. سيدة بحر لها أرجل أخطبوطية طويلة. كان دانكوف قد سمع من قبل عن مملكة البحار، وهمس للملكة بما يعرفه عن القوى الموجودة بذلك العالم. كانت هيلا تتطلع بشدة للحصول على قوى جديدة من المحيط، لذا فقد قدمت عرضاً لساحرة البحار: شطيرة السحر البشرية، ما رأيك بأن أعقد معك صفقة سوف تساعديني بحل إحدى المشاكل، وبالمقابل سوف أمنحك كتاب التعاويذ والذي يحتوي على تعاويذ قوية للغاية. قامت فيجا ساحرة البحار بإخبار هيلا شريرة القلب كل شيء عن الحورية آريا والأمير إدوارد، وقالت أنها إن استطاعت القبض على الأمير ستتمكن من السيطرة على مملكة أعماق البحار للأبد. وبعد 3 أيام كان الأمير إدوارد قد بدأ يحضر لرحلة بحرية على متن سفينة والده، وكالعادة ذهب إلى مقدمة السفينة ونظر إلى السحب ليتفقد الطقس. السماء صافية، الطقس مشمس، والسحب مرتفعة، كل شيء في وضع مثالي للإبحار. بعدها كان الأمير إدوارد على وشك أن ينحني على حاجز السفينة ليرى إن كانت المياه هادئة، ولكن الكلب الخاص به بدأ بالنباح وركض نحوه وبدأ يحاول أن يسحبه إلى الداخل.
واو، ماذا هناك يا عزيزي؟ هل تستشعر أي خطر؟ وعندها فقط اسودت السماء فجأة واجتمعت السحب مع بعضها البعض وحجبت ضوء الشمس. وظهرت أمواج عملاقة في الأفق. كانت الملكة هيلا تستخدم البلورة السحرية خاصتها للسيطرة على السحب والرياح حول سفينة الأمير. وكانت فيجا ساحرة البحار تصنع الأمواج العملاقة عبر اللؤلؤة الكريستالية خاصتها. ثم هبت موجة عملاقة وأطاحت بإدوارد وسحبته إلى الماء، إلى قاع المحيط. هناك في القلعة كانت الحورية آريا تتابع العاصفة الرهيبة، ثم ذهبت راكدة نحو الميناء لتبحث عن الأمير إدوارد. ركضت نحو الميناء حيث سبح داجي عائدا من قلب العاصفة. ليس لدينا الكثير من الوقت يا داجي. أما الثعبان والذي كان ينتظر بقاع المحيط فقد وجد الأمير وقام بتقييد قدميه وأخذه إلى الكهف تحت الماء. واستجمعت الحورية آريا شجاعتها وغاصت قافزة من على رصيف الميناء إلى الماء، ولكن فيجا استطاعت رؤيتها عبر لؤلؤتها الكريستالية، وفجأة قامت بتحويل سطح الماء إلى جليد. وهكذا سقطت الحورية آريا على الجليد القاسي وأصابت نفسها، وحاولت كسر الجليد بيديها وقدميها ولكنها لم تفلح. أوه لا، أنا لا أستطيع النزول للماء. لابد أن فيجا تحاول منعي من إنقاذ إدوارد. في ذلك الوقت حضر إليها صديقها الصغير الدولفين دولفي الذي أدرك أن آريا لا تستطيع الغوص في الماء، وحاول كسر الجليد بأنفه، ولكن الجليد كان قاسيا للغاية. ثم جاء طائر النورس رينجو للمساعدة، وقد حاول كسر الجليد بمنقاره، ولكنه أيضا فشل في ذلك. كان الوقت ينفد، وكان الأمير إدوارد محبوسا في كهف ساحرة البحار، ولم يكن يستطيع حبس أنفاسه لوقت أطول. وقفت فيجا ساحرة البحار أمام المرآة السوداء. المرآة السوداء في البحر؟ أريني تلك الشطيرة الملكة هيلا. لقد فعلت ما طلبت مني يا ساقي الحبار. الآن يجب عليك أن تعطيني كتاب التعاويذ في المقابل. أخذت ساحرة البحار كتاب التعاويذ من خزانة الترياق، وقامت بدفعه من خلال الدوامة بداخل المرآة، ولكن أذرع الأخطبوط الصغيرة المحيطة بالكتاب التصقت بذراع فيجا ولم تستطع الأخيرة الفكاك. وهكذا نقلتها المرآة السحرية إلى الأرض التي تعيش بها الملكة هيلا. لا، هذا مستحيل. كيف جئت إلى هنا؟ يجب أن أعود أدراجي إلى كهفي. بينما كانت ساحرة الماء متخبطة الحال على اليابسة، كان الدولفين الصغير دولفي قد رحل للمساعدة، وقد طلب من الحوت العملاق ويلي الذي يعيش في مملكة أعماق البحار أن يساعده في كسر الجليد. فقام الحوت العملاق ويلي مرافقا للدولفين الصغير دولفي بالسباحة نحو سطح الماء. وكانت آريا التي أدركت ما يفعله ويلي شديدة السعادة، وأخذ الحوت الكبير يسبح لأعلى واستطاع أن يحطم الجليد الذي على السطح بأنفه القوية. فقفزت الحورية آريا فورا في الماء وسبحت نحو كهف فيجا الشريرة تحت الماء. وما إن نزلت آريا في الماء حتى تحولت قدميها إلى ذيل حورية. وكان صديقيها دولفي وويلي يسبحان معها، ووصلوا جميعا إلى كهف فيجا ساحرة البحار. كان الثعبان مزدوج الرأس يقف حارسا لمدخل الكهف، ولأول مرة رأى أحدا ما قادما ونادى على ساحرة البحار والتي كان يعتقد أنها ما تزال بالكهف. مولاتي، لقد جاءوا، لقد أتوا. أين أنت؟ افعلي شيئا.
كان الحوت الكبير ويلي قد مل من الثعبان، لذا فقد حبسه في فمه العملاق. لا لا، أنا أكره أنفاس الحوت، والمكان مظلم هنا. النجدة. دولفي، ابحث في كل الغرف، سوف أذهب إلى قبو العظام للبحث عن الأمير إدوارد. عندما وصلت آريا إلى قبو العظام، رأت الأمير فاقد الوعي على الأرض. فتملصت آريا عبر فتحات قفص العظام، ثم ألقت ببعض رمال البحر المسحورة في فم الأمير لتساعده على التنفس تحت الماء. وفجأة أحاط بالأمير ضوء مسحور، واختفت قدميه ببطء واستبدلت بذيل سمكة أحمر. وهكذا استيقظ الأمير إدوارد وبدأ يتنفس تحت الماء. أنت حي! آريا، أنا أستطيع التنفس تحت الماء. هذا إحساس رائع للغاية. شكرا لك، لقد أنقذت حياتي. هلم لنخرج من هنا يا عزيزي الأمير. قامت الحورية آريا والأمير إدوارد الذي أصبح الآن رجل البحر بحمل أيديهما سوياً، وقاما بالسباحة نحو سطح الماء، واستمرت حياتهما المليئة بالبهجة والسعادة في الماء وعلى اليابسة. مرحبا أيتها الطيور، هل يمكننا أن نحصل على أجنحة يوما ما؟ سيكون ذلك مسليا. بعد أيام من التخبط في الوحل، وصلت ساحرة البحار أخيراً إلى البحر وعادت إلى كهفها. عندما رأت أن الأمير قد هرب، بطريقة أو بأخرى سوف أدخل إلى مملكة أعماق البحار. Here's my home, deep blue sea. Everything is fun, friends with me. The king called me the Little Mermaid, the very best daughter of the king of the sea. Just look around, you will see the joy